راحت. بسم الله الرحمن الرحيم، على بركة الله نستعين. أيها الأخوة المتابعون، لا زلنا نتواصل ولا زالت أشواطنا تتواصل بهذه الأعداد وبهذه الأسماء وبهذه الشعارات الرائعة والجميلة. شوطنا الثالث هنا يحمل في طيات هذه الأسماء من الابكار. لنبدا لحظات من عون مبارك بن ناصر الرملي العامري بينما المركز الرابع. المركز الرابع هنا الوصول وهنا القدوم من الشاهنية علي بن سالم بن طويلش العفاري، بينما هناك الدخول والتواصل والقدوم من وسام صالح بن محمد بن حبتور العامري. ياتي هناك على خامس التحديات، بينما المركز السادس هناك الوصول والتقدم. هناك مشاهد الاعزاء ايضا مشعار محمد علي بن سعيد محمد علي بن سعيد الجحافي هنا يتواصل في هذه اللحظات، بينما هناك الوصول على سابع الاسماء ياتي في هذه اللحظات ويتقدم مع منوى حمد بن سهيل بن طماطم العفاري من يقدم منوى في هذا المسار وهذا التحدي وهذه المنافسة. بينما هناك الوصول والتقدم على تاسع الاسماء ياتي في هذه اللحظات ويتقدم هناك ايضا مع ظن محمد علي بن سعيد محمود الدرعي وعاشر الاسماء. هناك الوصول والقدوم من نجاح عبيد بن راشد بن ناصر الدرعي. هذه نتيجتنا للعشرة. إذا عودة متابعي الكرام إلى الصدارة وعودة إلى المركز الأول. هنا أيضا التحديات الرائعة والجميلة من هذه الأسماء. هنا والسيطرة هنا مشهد الأعزاء مع مطرة يأتي بهذه اللحظات حمدان بن محمد بن مبروك بن طماطم العفاري يتواصل بهذه اللحظات المساري وهذا التحدي وهذه المنافسة الرائعة والجميلة ما شاء الله. هنا من خلال هذا المسار بينما هناك الوصول والتقدم هناك مشهد الاعزاء ياتي بهذه اللحظات مع الجواب محمد علي بن سعيد الجحافي هنا قادما في هذه اللحظات. ووصلت الاسماء ووصلت نجاح عبيد بن راشد بن ناصر الدرعي وهنا التسلل والقدوم من ظن محمد علي بن سعيد محمود الدرعي قادما في هذه اللحظات من خلال هذا المسار وهذا التحدي هذه المنافسه. هناك اسماء ايضا قادمه في هذا التحدي الشاني علي بن سالم بن طويلش العفاري، ولكن لا بد من العوده الى الصداره والمركز الاول. العودة إلى الصدارة والمركز الأول. ثلاثية رائعة ما بين هذه الأسماء. هنا أيضا يتواصل ويتقدم مشاهد الأعزاء أيضا مع مطرح حمدان بن محمد بن مبروك بن طماطم العفاري، ولكن الوصول القدوم من ظن محمد علي بن سعيد بن حمود الدرعي. وهناك أيضا سرابة محمد بن علي بن سعيد الجحافي. ما شاء الله تبارك الرحمن، تحدي رائع، تحدي مثير ما بين هذه الاسماء، ما بين ايضا ونجاح. ولكن هنا محمد علي بن سعيد بن حمود الدرعي هنا يتواصل ويتقدم ويخطف ناموس هذا الشوط. المركز الثاني سرابه محمد علي بن سعيد الجحافي. المركز الثالث كانت هناك